السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه السلسلة راح نتحدثوا على كيفاش نخدموا بال logiciel Wa Click Stock. نجمو نقولوا باللي هذا أول logiciel اللي حيكون au même temps سهل بزاف و au même temps puissant، معناتها au même temps قوي يخليك ولا يمشي معاك لوين حبيت، زعما تخدم multi-dépôt، تخدم multi-prix، اسمع تخدم بالميزان، تخدم بالباليطة، تخدم بال fardeau، اسمع كامل les fonctionnalités كاينين فيه، d'accord. ومخدوم كما نقولوا بطريقة وين تخليك ما تحسش كاع باللي راك تخدم ب un logiciel complexe، معناتها un logiciel puissant. Donc باختصار هذه هي ال logiciel ديالنا. Donc الحاجة الاولى اللي نبداو بها هي ال logiciel كيفاش مقسم. Donc راح تلقاو بطبيعة الحال les raccourcis تاع le logiciel. Donc الحاجة الاولى راح تلقاوها، راح تلقاو باللي كاين هذا هنايا l'espace الفوقاني هذا فيه les raccourcis اللي تقدروا تدخلوا ليهم من n'importe quelle page. Par exemple دخلنا في ال page تاع la vente، باش حيكون عندنا l'accès لهذه la page raccourci principal، نقدروا ناكسيديو لل stock، les clients fournisseurs، les ventes كيما ظهر لك، d'accord. الحاجة ال deuxième اللي نهضروا عليها اللي هو وشنو هما الصوالح اللي لازم نكونوا عارفينهم، اللي نكونوا عارفين انه كيفاش نديرو vente، كيفاش نديرو achat، كيفاش نديرو produit، كيفاش نشوفو stock تاعنا، l'état stock، كيفاش نخدمو ولا ناجوتو fournisseur، وكيفاش ناجوتو client. هادو هما اللي نحتاجوهم باش نقدروا نخدمو بال logiciel de A à Z. Donc في ال vidéo prochaine ان شاء الله راح نتحدثوا عليهم وحده بوحده، produit، client، fournisseur و stock. Donc في هذا الفيديو راح نتحدثوا على واش كاين في ال logiciel بطريقة عامة en général. Donc حبينا par exemple قبل ما نبداو نخدمو نشوفو les paramètres تاع par exemple هنايا ال logo، les informations اللي يخرجوا في ال bon كامل نلقاوهم في paramètres emplacements commerciaux لهنايا. D'accord، ندخلو في emplacements commerciaux. Par défaut عندنا كما يقولوا dépôt واحد ولا emplacement commercial واحد، نموديفيوه، نفتحوه، نسموه par exemple هنايا One Click. هنايا دير description تاع الخدمة تاعك باش تخرج لك في الفاتورة ولا في les bons، l'adresse وين جاي، اللوغو ديالك لهنا، numéro téléphone 1، numéro téléphone 2، l'email وال site web. هنا les informations تاع l'entreprise اللي من بعد حبيت تخرجهم في الفاتورة ولا ال RC، ال numéro تاع registre commerce، NIF، l'article، NIS، et cetera. ولا هنايا عندك les informations تاع ال social media اللي حبيت افيشيهم. تاني لهنا عندك les informations تاع ولا هنا عندك la caisse فيها، d'accord. Donc هذه كانت l'emplacement commercial ولا l'entreprise ولا les informations اللي يخرجوا لنا في logiciel و même temps يخرجوا في les bons et cetera، d'accord. عندنا les informations ولا les configurations تاع ال paramètres، تاكسيديو ليها directement paramètres ولا تروحوا لهذا ال bouton صغير paramètres. واش نلقاو فيه؟ نلقاو فيه لهنا toujours واش نكونسيكم ولا واش ننصحكم انه تقراو l'en-tête، معناتها باش تعرف وين راك. لهنا imprimante معناتها راك تكونفيغوري l'imprimante. لهنايا par exemple produit راح تكونفيغوري produit. Par exemple هنايا تشوفو toujours l'en-tête هنا الفوق، d'accord. قراو هنايا واش كاين وقراو لهنايا واش كاين باش تعرفوا هذه l'option اللي راح تموديفيوها هي عبارة عن وشنو، est-ce que paramètres تاع l'impression ولا langage ولا les achats et cetera. Donc لهنا قلنا les imprimantes، عندك l'imprimante تاع ال A4 وال A5 تحوس عليها ديرها، عندك l'imprimante تاع 80 مليمتر، عندك l'imprimante تاع l'étiquette تاع les prix، ال langage تاعك، ال backup وين تسوفغاردا. عندك لهنا les informations تاع les produits، هي la taxe par défaut باش ما تبقاش chaque fois تبدلها. عندك le nom de produit divers، donc هذاك ال produit divers اللي بزاف ناس عندهم، par exemple بيض كامل ما عندوش code-barres، فهمني. سما واش دير في بلاصة ما تكتبو، تكتب par exemple كاين des clients يكتب 25 fois 2 يخرج لك هذا produit divers. لهنا la date d'expiration، est-ce que تخدم بال lot ولا ما تخدمش بال lot. وهنا afficher l'alerte، بمعنى est-ce que راك حاب chaque fois تفتح logiciel يافيشي لك l'alerte باللي ها ال produit اللي حيموتو. لهنا les هادو bon هذه l'option بعد كي ندخلو l'achat نهضرو عليها. لهنا تاني bon هذه نخلوها لمن بعد نوضفو فيديو باش تكون سهلة مهله. ال vente نفس الشيء. عندنا trois tabs. نروحو لل vente. ال vente فان فيها des options اللي تهمكم beaucoup plus، هي هذه هنايا، autoriser le stock négatif، est-ce que باغي تبيع ب stock négatif ولا لا. donc تهمكم هذه بزاف، دقيقة برك، تهمكم هذه l'option تاع est-ce que تبيع ب stock négatif ولا لا. وهذه l'option فان très importante، نهار اللي ندخلو ال POS نهضرو عليها. sinon هذا واش يهمكم زعما réellement، هذا واش يهمكم pour le moment، d'accord. في الفيديوهات الاخرين اللي يكونوا قصار نهضروا على كل خاصية وحدها.